عليكم شباب، نرفق إليكم أجوبة الأسئلة العربي الصف السادس علمي، الفرع العلمي. مثل ما تشوفون الأجوبة راح تطلع قدامكم بالتسلسل، وإن شاء الله الكل مجاوبين. ورفقت لكم مال الأدبي، اللي يريد الأدبي هماتين موجودة. طبعا هاي بس الأجوبة، انت طابق ويا أسئلتك. إلى هنا وصلنا للنهاية.